سلام، بغيتي حلوة العيد وما قاداش على تمارتها؟ ها هي حلوة بلا فرن بثلاثة ديال المكونات فقط، وكتجي لذيذة وسهلة. اول حاجة كناخذوا بسكويت ساده وكنطحنوه مزيان، نديروه في شي اناء، وناخذوا كاوكاو اولا الفول السوداني. انا واخا عندي محمر زدت نحمرو شوية، سخنته حيت ضروري خاصو يكون سخون باش يطحن لينا مزيان. كنبقى نطحن فيه حتى كيطلق الزيت ديالو فحال هكا وكيولي معلك في اليدين. كنضيفو على البسكويت، ومن بعد كنزيدو المكون الثالث اللي هو الشوكولات مذوب. ديروا اي نوع بغيتو، انا درت الشوكولا السوداء وكنبدا نخلط بيدي. ولا بانت لكم ما تجمعش زيدوا شوية ديال الشوكولات حيت خاصها تبدا تجمع لكم فحال هكا على اليد. عاد خديت بسكويت ساده ديال القمح، درت فوق منه شوية ديال الشوكولات باش يشد لينا الحلوة ديالنا. ويمكن لكم ما ديروش كاع البسكويت، يبقاو هكاك طايرين. كنعطيكم فقط افكار للتزيين. ملي كملت قلت نزوقهم، وحده درتها في الشوكولات كحل والثانية درتها في الشوكولات بيض، وحده خديت لها شوية ديال العسل مخفف بالماء. الكنافه.